عود على اساس رحت لاختي بتتلي بس ليلة يعني تعشيت ورحت لاختي مسيوفي ورجعت. شوفوا شو مسويلي بالغرفة، طبعا بس الغرفة بس شنو مسوين بيها يعني. شوفوا بس مثلا هاي ليش كسروها مالت البردة، ايش تتعلق هنا كاسرينها والبردة مخربطين شكلها. طبعا اكيد الجهال، بس انا من اسألهم يابا ليش كسرتوها يقولوا لي مو انا، واحد يذبها براس الثاني وما عرفت يا اللي خرب البردة. والله حرامات يعني، كانت حلوة شلون معزولة على صفحة، شوفوا صارت كلها نازلة. شو مسوي زوجي العزيز؟ نيمهم يمه، ما خليهم بغرفتهم. طبعا خليتهم يم ابوهم ورحت قلت لكم بس لي بنتي شوفوا منزلين الفراش بالقاع، ما اعرف ياهن نايمين هنا اثنين وهناك واحد نايم بعد. شو مسوين؟ منشفين وذابين الخاوليات على التربايان، طبعا بالحمام دائما الخاوليات. وشوفوا الهوسه، شوفوا الكلينس مطشر غراض. تعال شوفوا شنو مشترين، تعالوا مشترين تمر. انا ما هي مستغلينها ومشترين تمر وماكلين. يلا بالعافيه خطيه. وشوفوا هاي اللي قلت لكم عليها كاسرينها، حرامات والله ايش قد انقهرت. قلت لهم عاودين هي ليله رحت بيتي يم اختي واجيت من الصبح. ليش هيك مسوين بالغرفه؟ والله يعني جريمه. طبعا هاي انا ذابت هاي الكفر مال موبايلي. وشو مسوي زوجي؟ مشتري معطر جو. قلت له اخي انا طبعا من زمان اقول له اشتري معطر جو لان البخور عندي صحراويكم يا راح يخلص. واخيرا مشتري. وين راح ارش؟ لا ما رش هنا، عبالكم هنا اكو اثنين ورقات لا ترش هنا نصيحه. فاني بعد ابد ما رشيت، فتحات استبلت. وشوفوا الفراش وشوفوا لي الهوسه. وهسه راح اسوي تنظيف للحمام للغرفه. طبعا هي ما دام قلت هوسه قلت خلي انظف. طبعا تكرمون الزع حتى اعبر يعني حاطين الفراشات بالطريق. وشوفوا لي المياه شو مسوين بيه، يعني مشاطه حاطت لهم فرشتهم بالحمام يمشطون هنا يعني الفرشة مال الشعر يمشطون هنا. رجعوها يا مام يلا هسه انا ما اقبل يلا مشطوا. يعني ليش تخلون يعني مبينه جريمتكم مشطين بالغرفه ومطشرين. طبعا هاي الهوسه صراحه مو من عندهم، هاي من عندي. هاي شوفوا هسه ذني علاجاتي ومصلايتي قراني، هاي السوالف كلها الي. هاي العلاقه مدري منين هاي السودة وطاح العلاج. المهم هاي من عندي صراحه، بس الباقي لا والله كله من عندهم. شوفوا لي الهوسه، هذا الفراش وين حاطته انا؟ حاطته بالكنتور، هاي الخانه اللي بالنص. وشوفوا هسه قبل ما نبلش الفيديو يا ريت تخلوا لايك، شجعوني وحشجعكم بالروتين المحفز هذا ان شاء الله كله طاقه ايجابيه. طبعا شو بدي اسوي؟ ارد اخلي التربايه من هنا ارجعها مثل قبل وذني ارجعهن هنا، بس شنو مو هسه يعني ان شاء الله من افرش فرش الشتاء ارجع. لان صراحه احلى شيء يعني وجه التربايه، يعني تربايه من تدخلون الغرفه تصير بوجهكم. طبعا نسيت اسلم عليكم، انا هاليوم ما اعرف ايش بيه قبل اشيك احكي بالموضوع. مرحبا حبايبي، شلونكم اخباركم؟ ان شاء الله يا رب الكل بخير وانتم جاي تشوفون هذا الفيديو. ان شاء الله كل الصحه والعافيه بيكم يا رب. طبعا مثل ما قاعد تشوفون شلت الفراش بالبدايه وبديت شنو راح شو اسمه انزع الشرشف مالت التربايه اكيد بالقاع وهاي. وانا من قبل يومين هيك بدلته، فقلت يلا بعد طلبت هي لازم ابدله. وش راح اسوي؟ راح اغسله هالمره بقاصر. ليش؟ لان احس لونه هيك متغير، هو ابيض فاحس ما ادري يعني من السبراي مالت الشعر من عندنا ما اعرف احس لونه متغير. ايش راح اسوي؟ راح اشغل الغساله اكيد ماي حار يعني دافي مو حار، ومجرد بس يصير بيها هيك ربع ماي ارجع لها. هاي ورا ما صار بيها ربع ماي ورا ما شغلتها. طبعا غسالتي تنقفل فتشوفون اطول يلا افتح الباب. راح اخلي هذا القاصر تسألوني عليه بنات، يعني ريحته كلش قوية، هو زين صراحة يعني حال القاصر الباقي. وخليت قاصر راح اخليه تعيس. وش راح اسوي؟ شوفوا الماي قليل راح يصير فد كمية يعني تصعد لفوق وارجع وياكم. وهاي ورا ما رجع الماي يعني رجعت ثاني صار الماء. شوف حتى الدام صار عليها بخار، الماي دافي وعلى الماء. شوف الوقف اللي صار الرغوة. نجيب شو راح اخليه؟ راح اغسل هي الفرشه وراح اغسل هاي اللي هو غطوه يعني مو فرشه مال تربايه، هم راح اخليها فد مره وياها. يعني ذني اشياء تحسون تصير غسلين فانا قلت خليها احطهم فد مره اغسلين. المهم طبعا البنات دائما يسالون على غسالتي يقولوا زينه. اي والله زينه بنات تجنن صراحه يعني الله يستر عليها. صار لها سنين عندي يعني من ناحيه الغسل، غسلها تنظف تجفيف خوش تجفف يعني حلوه ماشيه. بس اسمها هاي قدامكم صراحه ما اعرف شنو اسمها بالانجليزي. المهم فخليتها تغسل. ايش راح اسوي؟ انقعها شوي مو هسه راح اغسلها بس غطيتها بالماء
وهنا شوف التصوير شلون غوش، يا معود يا ابو الغيرة اشتغل. المهم شو راح نسوي؟ راح نبدا نرتب. نوخر طبعا طلعت الفراش، طبعا بيومها وحدي لين كان زوجي واطفالي راحوا للعبة يلعبون يعني لعبات. فشنو سويت انا؟ قعدت ارتب بالغرفة، يعني طلعت الفراش بالبرة، مثل ما شفتوا الشراشف مال الشرشف مال الترباية غسلته، البطانية، المخاد. طبعا ما عندي هاي الجرار، نصيحة لا تدون تسوون كنتور، لا تسوون جرارة كبيرة. شوفوا ايش قد تشلع القلب. انا اقدر اقصها واسوي عندكم بس انا وسدها، بس هي تشلع القلب. نصيحة لا تسوون جرارات كبار. وبديت نفسخ الترباية بما ان الغرفة مقلوبة قلب، وتعرفون هاي الفترة مدارس واحد ينظف بس بالوجه يعني يرتب. فقلت لها والله هي بعد الغرفة طلبت، قالت لي نظفيني تنظيفة الشتاء. فتعاية بعد روحي انا هم حس قلبه على التنظيف. الايام والله ذبتها كلها على الطبخ، التنظيف منه يعني من برا لبرا والله صراحة. ليه تعرفون مدارس ويعني واحد مشغول، وانا بالنسبة لي عندي كواي هم اصور هواي وانزل بيه واليوتيوب، واحنا يعني حياتنا احنا بدون يعني التصوير هي متعبة. فهسه تجيني وحده تقولي مجبوره تصورين. اي حبيبتي مجبوره ان اساعد زوجي، مجبوره انه بيتنا باقصادات هواي، باشياء هواي تنطلب، فانا اساعده قد ما يطلع لي ربح من القناه انعم الله. المهم اساعد زوجي بالبيت، يعني مو بس زوجي يساعدني، هو يساعد يعني انا عائلتي باللي يطلع من اليوتيوب. وطبعا ترى اليوتيوب ارباحه كلش قليله والله، خلي ببالكم. بس نقول الحمد لله قد ما يطلع الحمد لله. وشوفوا الترباية اللي جوا، قلت لكم انا اليوم انظف والله بس بالوجه. والمهم طبعا ذني كلهن سحلتهن طلعتهن برا، هدن حيلي والله. لو زوجي هنا كان ما خلاني، بس انا استغليتها فرصة وما هو، وقلت خليه انظف واطلعهن ذني. طبعا جو الترباية اكيد بنات يعني من توخرون جو الترباية تطلع وساخة. حبيباتي لا تستغربون، ماشي حبيباتي يقولن ماشي. نظفت فد مرة ليمي، طبعا ذن يومين نظفت صراحة، بس هسه قلت فد مرة. وسويت دنيت شوفوا مو كلش هواي وسخ، جو الميزة بالمراية وجو الزاوية هم قلت فد مرة انا بعد نظفت. طبعا ودلي قبل افرش، بس صراحة لسه ما مشترين فراش. طبعا البنات كتبوا لي بالتعليقات فرشتوا انتوا بعدكم؟ والله صراحة احنا لسه مثل ما قاعد تشوفون ما فارشين، والجو ترى زين يعني تحسونه ما يرضى يبرد، ما ادري شنو السالفة. المهم فكنست لي جواهن وراح ارجعهن طبعا بدون مسح، يعني ما يحتاج امسح، لان انا كل فتره وفتره امسح البنات اللي جوا اكنس وامسح. فمثل ما شفتم دريتها صراحه كانت نظيفه، بس جو الترباي عندي يعني وسخ، يعني كلينس هاي السوالف شعر، ما ادري الشعر منين بس هو شعر. ورجع الزاوية. والله بنات كلش ثقيله غرفتي، كلش ثقيله يعني تهد الحيل، يلا واحد يسحل له حاجه. فمثل ما تشوفون قاعده ارجع الزاوية. طبعا ردت بلحظتها اوديها من ذيك الجهه، بس ثقال صراحة كلش ثقال، فقلت لا خليني ارجعهن ما دامهن قريبات. المهم رجعناهن. هسه شنو راح اسوي؟ كنسة سريعة للغرفة، بس ما راح اصور صراحة، بس قبل وبعد. شوفوا ورا ما كنستها صارت تلمع، بعد طبعا ما مسحتها وطلعت ايش كثر اشياء مفقودة. طبعا هاي ذبيتها مالت التحليل، هاي سوالف مال التحليلات بنات ذبوهن لا تحتفظون بيهن، الا اذا الدكتور قالكم مثلا مراجعة احتفظوا بيها، ومن تروحون مرة ثانية دكتور ذبوها. انا احس اذا اخليها تجيب المرض، والله هواي ناس يعني يحتفظون بين السوالف. فنصيحة والله ذبوهن تبعد عنكم كل الامراض ان شاء الله. هسه هنا راح ارش معطر ارضيات، طبعا ما احب ريحته صراحة، بس هذا الموجود عندي. وهسه نبدي نمسح اهم شي المسح هو يطلع القاع تلمع احسن من الغسل. طبعا انا ما اغسل بيتي اليوم ابد، اصلا هاي غرفتي بس قبل لا نجيب الغرفة غسلتها، والباقي كله مسح. مثل ما قاعد تشوفون يعني بيها اخشاب، يعني مو مال الغسل، لا ما اخشاب والله انا اغسلها صراحة. المهم نمسح بالوسطى اللي يسوي القاع تلمع لمع. وانا ما خلصت مسح جيت الميزة بالمراية وسوي خلاص نظف. شوفوا شلون صار يبرق برق. طبعا مسحته، سحق لكم بيه من مسحته. فرغت عليه. انا دائما من اسوي تنظيف للغرفة افرغ عليه هواي غراض. هنا معطرات، عطور، مالت التعرق وهاي السوالف قاعد تشوفون. وهنا المشاطة وصفة معطر جو الماكينة مالت زوجي، والسيروم مالت الشعر مالتي. ومسحت المراية وشوفوا يعني هو كله صار لمع الزاوية، بس صراحة ما رتبت الزاوية من داخلها. وبديت ارجع الغرفة. هنا شقلكم هنا اخذ فاصل وارجع الحاجة. الحمد لله رجعتهن كلهن
كملت. وتعال خليني اقولكم بما نظفت الميزه بالمرايه والمرايه كلها، وحتى هسه شوفوا الاخشاب حنظفها نفاية. احس يطي لمعه على الاخشاب، ما ادري هي صحيح غرفتي بيها لمعه بس احسها يطيها لمعه زايده اللي ما تتجام. طبعا بس يخلص ان شاء الله هم راح اشتري. وهسه راح امسح التاج كله. هسه اكو بنات يعني جزء متابعات جدا يقول لي وين تاجك ما تشوفه بنات انكسر وذبيته، يعني انكسر بعد ما بي اي فايده فذبيته. وجوز هسه بنات راح يقول لي سوي تاج جديد. اقول لكم بنات ما يحتاج، يعني هي الغرفه يعني قديمه وبنفس الوقت انا ما احب التاج، يعني ما يحتاج اقصد اخسر عليها، ما احب التاج. وهسه شنو طبعا حماتي جابت لي هاي الفرشه بمناسبه البيت الجديد وهاي السوالف. فقلت طبعا هي جابت لي اياها يعني قبل فتره، بس انا اليوم يلا راح افرشها. فكل هالفتره اقول لا خل افرشها وياكم حبايبي فضامتها صراحه. فاجى الوقت اللي راح افرشها وياكم. لونها وردي، يعني اعتقد هذا اللون مال غرف تركيه مو مال غرف عراقيه، ما ادري شو تقولون انتو. طبعا بدينا نفسخها ونشوف شو قد بيها ما بيها. طلعت اكيد يعني هي فرشه واحده وياها مخاد، ونسوي حركات اختصار للوقت. فرشناها وهسه نفرش المخاد ونرتبهن. شوفوا شلون صارت حلوه. لا اكتبوا لي والله بالتعليقات. طبعا هاي الفرشه بيها لاستيكه بس مو كلها، بس الاطراف كلش. سيت كبيره يعني على الفراش لبستها كله، ومنا نازله. بس هي شو تصيرونه منا ما ادري شربايتها عاليه ما اعرف بيها، بس هاي النقشه الوحده اللي هي لونها ابيض. وهذا شكل الفرشه حلوه واحد يغير. فاجتني الهديه وانعم الله. وشوف الغرفه صارت تلمع لمع والله تجنن صارت. وش نسوي؟ نرش معطر جو. ما خليت بخور صحيح، هو عندي باقي شويه بس قلت لا خرش معطر جو. تعال بنات خلينا ننظف الحمام. شوفوا اكو بيه مكان سواد وصاخ صراحه ما ادري يعني ليش قاعد تصير سودا. واكو مكان مره سويت هذا الفلاش قلتوا لي بنات انتم مو زين، بس انا لا شلون لا اجرب. فمجرب الصراحه خليته وشوفوا سحراويكم القاع يعني تظل تفور. فاول مره سويت خليته هو عبال مثل ذاك الفلاش يعني زين صراحه. هو زين بس يعني حفر القاع. بس شنو قلت هالمره اول ما يفور اجلفه، يعني ما اخليه فتره طويله ويتحفر عندي شي يسمون تشربت. وهسه رشيت له زاهي ما خليت تايت وبديت اجلفه فرشه انظفه باي الفرشه اللي هي خشنة. وفد مرة سويت تنظيف للحمام، يعني صراحة هواي تفاصيل سويتها بس ما صورتها. يعني مثلا الرف مالت الشامبو غسلته، يعني هاي تفاصيل. اللول غسلتها، اللول يعني مالت الخلاط شبت هي الخلاط اقصد، يعني هاي تفاصيل. المهم فانا صور لكم مقتطفات لان تصوير شوي يشلع القلب صراحة عندي. وغسلت المغسلة وغسلت مالت الصابون. بس بنات شوفوا انا عندي براية اشتريتها ما اغسلها صراحة ابد من جبتها لليوم. كل سبحة اسبح اني مو الحمام يصير بيه بخار امسحها مسح لين وراها صايرة كارتونة، فاخاف عليها. وبنفس الوقت بنات الغسل يعني مو زين صراحة، يعني ما اكون اسبح يشوفون الحمام يصير كله بخار، فقبل اجيب وصلة وامسحها تصير تلمع لمع. يعني لا ماي لا معطر شنو لا ملمع ماء جاف. هاي السوالف كلها انا ما اسويها صراحة. فقبل قلت لكم على البخار تنضف تصير تلمع لمع. وراح نجيب الصابونة. طبعا هاي الصابونة ريحتها تجنن بس هي حجمها مو كبير، يعني حجمها وسط لا كبير ولا صغير. ريحتها تجنن. انا اشتريت لنا الصوابين يمكن اسمها صوابين صابونات الكبار للسبح، انما ذن الصغار الوسط لا اخليه للتغسيل. بس احنا هنا ما حد يغسل صراحة، بس من نقعد الصبح لو مثلا بس من نسبح. يعني هذا الحمام نستعمله كلش قليل، فاستعمالنا كله بذاك حمام الأطفال. خلصت الحمام صار يجنن. طبعا رشيت له معطر أرضيات بس ما صورت. وشوفوا الغرفة يعني مبينة ترى صارت تلمع والنظافة تجنن. وهنا ترى ما واستغليتها فرصة واخذت راحتي هم تصوير وهم تنظيف. طبعا هنا عندي هاي الرطوبة ظالة بس يعني بس أثر يعني ماكو رطوبة. وإن شاء الله نعالجها بالأيام تجي ونطفي الضوء. وين نروح؟ شوف الغرفة صارت تخبل. نروح نشر. خلصت عندي الفرشة. ان شاء الله يا رب حبيتوا الفيديو حبايبي. اذا وصلتوا لهنا لا تبخلون علي باللايك واشتراك اذا اول مرة تشوفون قناتي. خلي عائلتنا تكبر اكثر واكثر. واحبكم هواي. يلا باي باي.